السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نهار جديد وفيديو جديد، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبشركم مبروكه. الله يدخل عليكم رمضان بالصحه والسلامه. غادي نبداو ان شاء الله تحضيرات ديال رمضان. غنشارك معكم بيان سور اشنو غادي نوجد في رمضان واشنو التقضيه اللي غادي نتقدى في رمضان. ديجا بديت كنتقدى شي معنات وشي حويجات هكا فريمون زوينين ورخاصين بزاف. غادي نشاركهم معكم بيان سور، وغادي نوريكم نشارككم البلايص اللي خديتهم منهم باش نتوما تنتهزوا الفرصه وتاخذوا الا كانت خاصكم شي حاجه. الفيديو ديال اليوم غنشارك معكم واحد الكوموند وصلتني ديال مدانيسه وديال شيين. ديال مدانيسه ماشي ديالتي، عندي فيها شي جوج ديال لي زارتيكل صافي. ما باقي الحويجات ديال واحد المتتبعه. مهم ولينا دابا صحابات، كنقول لها من هنا كوكو زينب. قالت لي واش ديري لي هكا كوموند حيت ما عنديش كيفاش ندير لاكارت انترناسيونال هذا. قلت لها ماشي مشكل، مرحبا، ودرت لها الكوموند. خدات دي زارتيكل فريمون زوينين وان شاء الله غادي نشاركهم معكم باش تشوفوهم مجموعين ونكتشفوهم مجموعين. دابا كما قلت لكم في الفيديو اللي فات، الانبوكسين ديال شين ومدانيسه غنديرو قدامكم باش نشوفوا لا رياكسيون ديريكت على لي زارتيكل وهكا نكتشفوا مع بعضياتنا. وشيين عندي فيها ارتيكل واحد اللي كنت نتسنى فيه ومتحمسه ليه. واحد الجين كانوا دايرينه في فونت فلاش، هو كان كيدير شي 200 حتى 300 وداروا ليه فونت فلاش شي 107 درهم بحال هكا. المهم غادي نشاركو معكم. هذه هي الارتيكل الوحيده اللي عندي، ما باقي كامل ديال صحاباتنا انا وعزيزه وهكا الناس اللي كيكومونديو من عند عزيزه في الانستغرام، من الانستغرام. مهم والعائله والصحاب وهذا. ما غاديش ندخلوا في الديتاي. المهم غنبداو على بركه الله. ها هما زوينين. هذه ديال شيين، ديال شيين، وهذه ديال بيان سور ديال مدانيسه. معروف ديجا الباكاجين ديالها ديما كيكون فيه هكا مدانيسه. الا كانوا لي زارتيكل فيهم لي زارتيكل بزاف كيديروا لك باكاجين كارطوني. الا ما كانوش لي زارتيكل بزاف وما كاينش زعما شي حاجه فيها الصبابط ولا السيكان ولا كذا، كيديروا لك ساشي بحال هكا. نفس الشيء شيين الا كانت كونتيتي كبيره كيديروا لك كارطونه، سينو كيديروا لك ساشي بحال ما هكا. غادي نبداو باول حاجه اللي هي شيين. اكتشفوا شيين لي زارتيكل اللي فيها ونبداو على بركه الله ان شاء الله كلها مع بعضياتنا. كنتمنوا ان كلشي يصدق توب. كاين فيها واحد جوج ديال لي ميل. المهم غنكتشفوا كلشي مع بعضياتنا. شفتوا هاد لي لامب هادو، هاد البيلات هادو خديتهم من شيين وفريمون كيعطيو منظر زوين زوين زوين. ها نتوما راه مدوراهم هكا على المخدات وهذا غزالي. المهم نبداو على بركه الله. الفيديو غيجي طويل شويه حقاش غندير انبوكسين جوج ديال هكا ديال جوج ديال لي سيد من مدانيسه ومن شيين. غنخليو هذا الشيء ديال ولا نبداو بهم هما الاولين احسن. هادو بيميل الصيف هذا وكذا، هادو كانوا دايرين فيهم بروموسيون. المهم كما كنقول لكم انا ما كنعقلش على لي بري، ولكن غنخلي لكم اللين ديال كل ارتيكل في لا بار دانفو باش اللي بغى يدخل ليه يمشي ليه نيشان. شوفوا هذا الميول هذا خدته صاحبتي المواها زويون هكا، واللون ديالو ما هو دوغي ما هو غزال، وجاي هكا فيه هاد الفتيحه من هنايا. قيله ما وصلش 100 درهم على ما اظن. المهم تنشوفوا غادي ناكد لكم. غزال وخفيف هكا صيفي. دايرين كل ديما شيين كيديروا لك كل بير في ساشي بوحده، ما كيجمعوش لك كلهم حاجه وحده. باش كيعجبوني لومبالاج ديالهم زوين. هذه ثاني ميول، هذه ديال خت صاحبتي. هي ما كومونداتش حاجه لراسها، مي كوموندات لماماها ولختها. كنقول ليها من هنايا سلام. هي في ايطالي فين ما كتعجبها شي حاجه كتقول لختها كومونديها ليا. هذا الميول هذا غزال. شوف كيفاش داير الستيل ديالو فريمون غزال. هو الكاليتي ديالو بحال داك الميول اللي خديت انا، نفس الكاليتي غتكون نفس. بلاتي نشوفوا ما عرفتش شنو هي هاد لا مارك. المهم ما عرفتش شنو هي هنا. هنا
غنشوفوا شنو كاين. المهم 39 هي كتلبس 38 بحال هكا، مي خدينا ليها 39. فريمون زوينه، والثمن ديالها ما غاليش بزاف. كما قلت لكم غنخلي لكم اللين ديال كل ارتيكل في لابار دانفو. هذه غزاله بعدا اللي ديالتي انا باقي ما لبستهاش، مي مريحه في اللبسه حيت لبستها غير هكا في الدار. مريحه بزاف في اللبسه، وفريمون هكا كتحسي بها طوندونس، كتحسي بها على مود. هذا هو الجين ديالي غنخليه هو الاخر. هذه ما عرفتش ديال الموج معلقه، تعلقي فيها الزيوفه هكا، كتجمع لك شحال من فيها، حيت فيها بزاف ديال لي تخو هكا، فيها بزاف ديال البلايص كتقدري تعلقي فيها لي شال ولا لي فولار ديالك. فيها جوج بلايص ديال العلاقات. انا نوريكم. هذه كانت خدات لطيفه اختي بحالها، على ما اظن انها كديري ليها هكا. على ما لا بلاتي بحال ما هكا. المهم ملي غنحط لكم اللين ديالها فوالا كتعلق كتعلق بحال هكا، كتعلقيها وكتعلقي ديري فيها هنايا هكا لي شال ديالك ولا لي فولا. لا فريمون براتيك، هذه زوينه، هذه زوينه. تقدري تعلقيها حتى في الكوزينه وديري فيها الفوطات ولا لا فريمون زوينه. نخلي حتى الاخر وعاد نرجع كل حاجه لبلاصتها. هنايا هذا صاك هكا كتعلقي فيه لي صاك ديالك، كتشديه وكتعلقيه في البلاكار عندك ولا هكا، وكتستفي فيه لي صاك بحال هكا يكونوا فيه هكا جويبات. حتى هذا زوين، حتى هذا براتيك. ديجا شايفاه هذا و فريمون منظمه زوينه. هنا ما عرفتش شنو هي هذه. المهم نحلوها ونشوفوا شنو هي هذه. هادشي اللي ديال عزيزه ما هذه ما عرفتش واش كتعلق في شي بلاصه ولا كذا. برايت تو بي ما عرفتش تعلق وقيله في شي بلاصه، على ما اظن 100% تكون كتعلق في شي بلاصه. هنا كيعجبوني هاد لي ساشي ديال الشيلين. هذا بول زوين، شوفوا شوف كيفاش داير بالسنيسله من هنا. شوف ديالو فريمون زوين، الستيل ديالو زوين، فيه سنيسله من هنايا. شوف غزال فريمون زوين. شنو ثاني؟ هذه ديال لطيفه. هذه كتعمري بها ما عقلتش شنو سميتها، كديري فيها الماء سخون، وبحال دابا كانت كضرب كرشاك ولا جنباك ولا هذا، كتعمريها بالماء سخون كتبقى شاده السخونيه. زوينه وصغيره هكا براتيك، تهزها معاك لما مشات. ما عرفتش شنو هو هذا، ما غاديش نحلو. هذه بوني صح انت ياخذوا لي بوني صح، راه بيض اهم. الصيف مشى، اللون ديالها زوين وجات براتيك. شوفوا فيها هذه هنايا مومنت اوف امبيشن. مهم الكولور ديالها زوين بلو غوا. هذه التاجيه ديال اختي. هذه كدار هكا المشوار، ماشي المشوار، الدوره ديال اش كيقولوا لها، الدوره ديال الراس كامله، كتجبد الوجه. ما عرفتش زعما كيفاش كتخدم ولا كيفاش كيديروا ليها. مهم نجربها اختي ونشوفوا النتائج ديالها كيفاش دايرين. غادي نحط لكم التصويره ديالها هنا اليمين وعلى اليسار باش تعرفوا علاش كتصلح. هادو داكشي ديال لانيفرسار كيكون باك كامل فيه الفاخات كله نشوفوه
هذه بوني ايدي هذه. هذه فهمتي اتس جيرل اتس بوي. هذه ديال باش كتعرفوا هذيك ديك ديال 7 شهور ولا ما عرفتش كيقولها باش كيعرفوا جنس الجنس الجنين. المهم هنايا كاينين النفاخات، هنا كاينين هادو ما عرفتش اشنا هما. هادوك اللعيبات اللي كيتحلوا كتولي واحد الوريضه هكا، كتحليهم من الوسط وكتولي واحد الوريضه. ونشوفوا شنو ثاني كاين. هنا كاين جيرل. هانتوما هذيك ديك البالون اللي كيكون فيه جيرل اور بوي، هذه اللي خداتو ما غتكون حامله. المهم من هنا نقول لك الله يكمل عليك بخير والله يعطيك ما نويتي في خاطرك، والله يفك على خير، ونتمنوا لك تمام الصوره وكل شيء يدوز على بخير وعلى خير، وما تنسيناش من الدعوات ان شاء الله. هنايا دايرين المهم ما غاديش نحلها حتى هي داخله في هاد لونسومبل هذا. دايرين ديال البنت اور غتكون بوي اور جيرل. هنا دايرين هكا، دايرين واحد العويدات، دايرين هكا كتكون شي ديكوراسيون. المهم ملي نحط لكم سكرين ديال هاد الارتيكل هذا راكم غتعرفوا كل حاجه لاش كتصلح. هاد الشيء تاني نفاخات، الله يكمل عليك بخير. فيهم كيكون فيهم هكا دوغي ولا ارجونتي زوينين. هادو غزالين. ملي كتنفخيهم كيوليو فيهم واحد المنظر غزال. كاين هكا بجوج ديال الاشكال، كاينين هكا الدونتيل، كاين بزاف ديال الحوايج هنايا. بلا ما نرجعوا هادشي بلا ما نشتو هادشي. هنايا هادي اباراي ديال الوجه، كديري بها كتنيطويي بها و ميم طون كديري بها ماساج. حتى هي زوينه، انا شفتها عجباتني فريمون غزاله وصغيره هكا براتيك. وهنا هذه سميطه صراحه ما عرفتش ديال منها، تكون ديال عزيزه. هادو اللي ولاو بزاف بحال هكا سميطه وكتكون فيها سنيسله. هادو ولاو طوندونس بزاف، شوفوا كيفاش دايره الكاليتي ديالها زوينه. هادي ديال الايد، هادي غورميطات رجاليين. هير كينج هيز كوين، واحد ديال المراه واحد ديال الراجل. هذه حتى هي زوينه غزاله. صافي هادشي اللي كاين هنا. دابا غندوز نشوف الجين ديالي كيفاش داير. بسم الله. بعدا الكولور كيما توقعتها، الكاليتي ديالو هكا في الشده، الجين اللي كيعجبني، صافي الثوب اللي كيعجبني. لا فريمون غزال البنات، رائع. شوفوا كيفاش داير. وفتي ضر ما متكيش على الحيط، ضرني ظهري. بلاتي نرجع اللور. واو شوفوا كيفاش داير، الكاليتي ديالو فريمون غزاله. وهذا اللون اللي كان عاجبني، وهذا اللون اللي كنت باغا ديجا. نتوما كيفاش داير. خديت لاطاي 30، خفت لما يجينيش الا خديت 32 تجيني كبيره حيت ضعفيت شويه، داكشي علاش خديت طاي شويه طاي صغر من الطاي ديالي. نتوما 30 بالسايز ديالهم هما، بالسايز الاوروبي هي 42. المهم هانتوما فيه بوش هنايا، جوج ديال لي بوش من اللور، والتقطيعه ديالته خطيره. هانتوما جاي كله عريض، كله جاي حتى هنايا، وكيبان لك هنا شويه فونسي، ونفس العرض من الفوق لتحت. لا فريمون هذا كود كور غزال. هذا السروال غنحط لكم اللين ديالو،
خذوها البنات والله الا فن ما غتندموش عليه فريمون غزال. هادشي باقي ما لبستوش وحمقني. ها نتوما شوفوا كيفاش داير، شوفوا كيفاش داير والكاليتي ديالو فريمون زوينه. تاني حاجه كناخذها من شيين ديال الجين. الجين عندهم لي زارتيكل ديال الجين عندهم خطيرين خطيرين خطيرين. لا الشوميز اللي خديت لا هاد السروال هذا لا فريمون الكاليتي ديالهم خطيره ديال شيين ديال هاد الجين فريمون زوين والستيل ديالو رائع. هو اللي كاين دابا هاد الستيل اللي جاي كله نفس العرض من الفوق لتحت جاي طاي اوت ما جايش طايبه. هانتوما شفتوا جاي طاي اوت فريمون غزال. وحتى الثمن ديالو مقارنه بالثمن ديالو يستاهل اكثر من هذا الثمن. خديته ب 107 درهم جو بونس بروموسيون. 107 درهم كان ديجا داير شي 200 حتى 300 درهم بحال هكا. المهم هنا سالينا لي زارتيكل نصرح ليا ضراتني واو. المهم حتى هنا سالينا لي زارتيكل ديال شيين. دابا غندوزو لي زارتيكل ديال مودانيست. تنساليو الجماعه دروينه هذا واحد الجبل حطيته حدايا هنايا بسم الله. ما كنتش متوقعه انها غتكون ثقيله بحال هكا. كما العاده مودانيستا كيديروا لك الديتاي هنايا ديال كل حاجه في هاد الورقه هذه. الديتاي ديال كل حاجه خديتي نشوفها ونشوف بسم الله. عطاوني تاني شال كادو اللي هذا غادي نخليه شوفوا كيفاش داير نفس الثوب وغير الكولور اللي مبدله. نتوما نفس الثوب الكولور اللي مبدله. شوف كل مره كيعطيوني شال كادو. غادي نبداو بلي كولار اللي خديت نخدو دابا في الكاميرا. نبدا بلي كولار اللي خديت. شوفوا كيفاش دايرين. شوفوا واش الاختيار مزيان وعلى بركه الله. بسم الله. الله على تويب. الله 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 على تويب. تويب غزال تبرطب واحد الرطوبيه. شوف كيفاش داير الشكل ديالو غزال غزال غزال. شوفوا لا فريمون توب صيفي. شوفوا كيفاش داير والموتيف اللي فيه غزال. وهذا خديتو على ود باش نلبسو مع اللبسه اللي كنت خديت في هاد اللوين. خديتها نيت من مدرسه باقي ما لبستهاش. داكشي علاش عجبني حيت نفس هاد اللون هو اللي كاين في هاد اللبسه. شوفوا كيفاش داير فريمون غزال ورطيطب. رطيطب بزاف بزاف. صيفي هاد الكولار هذا نفسه. ما عرفتش واش نفس الثوب ولا لا. المهم هو خديتو بنفس الثمن 21 درهم 27 درهم بحال هكا. لا هذا الثوب شويه مختلف. هذا الثوب ديالو شويه. هذا الثوب ديالو حرش على هذا شويه. شوفوا كيفاش داير حتى هو زويون. الموتيف اللي فيه حتى هو غزال. شوفوا كيفاش داير في الشده وجاي شويه كبير على هاد الاخر. بارد حتى هو بارد في الشده ديالو حتى هو صيفي. لا فريمون غزال. حتى لي كولور اللي فيه زوينين. دابا ندوزو للحويجات اللي خدات سيده زينب. غنبداو اول حاجه سورفيت اللي ماشي ببونطالون بصاير. بسم الله. نتمنى انهم يعجبوها هاد لي زارتيكل اللي خدات. هنا غنبداو باللو او. خدات طاي هنايا اس ام. هاد الكولور هذا كيعجبني بزاف غزال. المهم الفوقاني داير بحال ما هكا جاي حتى لهنا شويه وفيه التكماش وفيه واحد الفتيحات من هنا. ما جايش طويل جاي المهم ما طويل ما قصير. كما قلت لكم غادي نحط لكم السكرين شوت ديال كل ارتيكل هنا في الجنب. والصايه ديالو الصايه كتجي عريضه. شفتوها نتوما؟ شوفوا العرض ديالها
كتجي عريضه عريضه وكتجي شويه مهم قصيره ما طويله. شفتوا وهنايا فيها لاستيك من اللور. لا فريمون البيسه زوينه. جو بونس كاين فيها غير لون واحد. كاين غير لون واحد. هنا غنشوفوا هذا السروال. خديت واحد السروال ديال الجين بحال داك الستيل اللي خديت انا، مي هو في النوار. حلو خاص علينا مي ماشي مشكل. الكاليتي ديالو زوينه. شوف كما قلت لكم هانتوما جاي كله عبار واحد. حتى الجين ديال مدانسه غزالين. شوفوا هنا فيه الجياب من القدام وفيه الجياب من اللور، والثوب ديالو فريمون زوين. هاد ما عرفتش علاش التليفون بوحدو طفى. دايره في الشارج وخدامه به وطفى بوحدو. المهم نكملوا كما وريتكم. الجين حتى هو صدق خطير. هذه واحد البيسه مهم عبايه بحال هكا كسوه جوج في واحد. عجبتني حتى انا زوينه، ولكن قلت نشوف كيفاش غتصدق. فيها جوج ديال لي بيس. هنا دايرين وحده في وسط وحده. كاين هذه التحتاني ديالها سون مونش داير بحال ما هكا شفتوا بحال ما هكا طويله حتى لتحت. هذه بوحدها تقدروا تلبسوها مع شي كارديغون ولا مع شي فيست ولا مع شي مهم اي حاجه، ولا ديروا من تحت منها شوميز بيضاء وتلبسوها هكاك عادي. تقدروا تلبسوها مع هذه العبايه ديالها. هذا التحتاني ديالها كيجي طويل، والفوقاني شكل ديال عبايه فريمون زوينه. هانتوما شوفوا كيفاش داير. شفتوا تصلح لهاد الوقيته هكا ديال رمضان الصيف، والثوب ديالها رطب وبارد. هانتوما وجايه هكا مونش طويله مقاده. قلت لكم الفصاله ديال العبايه. هذاك التحتاني وهذا الفوقاني ديالها. شفتوا كاينه فشي 3 ديال الالوان، ومن هنا كاينين فيها افتتاحات من التحت. شوفوها كيفاش دايره فريمون زوينه. هانتوما غادي تشوفوها في سكرين شوت، غتشوفوها. نحط لكم السكرين ديالها هكا من اللور، وهنايا الستيل ديالها من اللور داير ليها واحد القطيعه من هنا. جايه فصالتها غزاله ولا فريمون غزاله، وجات عريضه. هانتوما عريضه من التحت لا فريمون زوينه. غادي نقول للسيده نقول لها تلبسها وتصورها ليا باش تشوفها كيفاش كتجي في اللبسه. لا فريمون زوينه. زعما كون ما كنتش غادي نديها ليها ولا كذا نقدر نلبسهم ونلبسها ونتصور بها. عجبتني هاد البيسه وتستاهل اكثر من الثمن ديالها. اخر حاجه هي واحد الفولار هكا ايكاردين لا مارك ايكاردين. هاد الفولار الشال يا ربي. هاد الشال فريمون براتيك وزوين بزاف. ديجا انا شايفه واحد دي يوتيوبرز هكا واخدينه حيتاش فريمون براتيك. هذا لاصقه فيه بوني. كتلبسي هذاك البوني، وكتدوري الشال هكا وكيبقى شاد لك على راسك. هانتوما شوفوا كيبقاش تبان هذيك البوني. صافي ديك الساعه هذا كدوريه كيف ما بغيتي. دوريه لهاد الجهه ولا دوريه لهاد الجهه ولا تلوحيه غير على كتافك. فريمون زوين. جاني الثوب ديالو هاد الثوب رقيق شويه، مي مهم هاد الثوب ما عجبنيش بزاف. جاني شويه رقيق اكثر من القياس، وهنا فيه هاد التكماش بحال هكا. المهم هو ستيلو كستيل زوين، ولكن الثوب ماشي شي حاجه. صافي هادشي اللي كاين. هادو هما لي زارتيكل اللي خدينا من شين ومن مدانسه. كنتمنى يعجبوكم. عجبتني بزاف هاد الكسيوه هذه اللي فيها 2 بياس بحال الشكل ديال العبايه. تصلح في هاد الوقيته ديال رمضان وشعبان وهكا. المهم
كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، كنتمنى هاد لي زارتيكل يعجبكم. غنحط لكم اللين ديال كاع لي زارتيكل، وغنحط لكم سكرين هكا في وسط الفيديو ديال كل حاجه باش تشوفوها كيفاش دايره في الموقع لحد الساعه. كلشي زوين. لي زارتيكل ديال شيين عجبوني بزاف، عجبني بزاف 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 بزاف. كود كور فريمون كود كور. هذاك السروال ديال الجين ضروري غادي ناخذ ستيل اخر ديال الجين. عزيزه صيفطت لي قبيله الميساج قالت لي كيفاش جاك الجين، حتى هي بغات تاخذ واحد السروال. وقالت لي تنشوف الستيل ديال زعما التوب ديالو واش يعجبك والكاليتي ديالو طوب، غير كومونديها عزيزه. الحويجات الاخرين كلشي زوينين، كاينين شي حوايج ما فهمتش فيهم حتى شي حاجه، مي داكشي اللي باين راني وريته لكم. موضه ديما طوب، ديما طوب. غير فين كتلقاو عندهم شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. مهم كلشي ديالهم زوين. الكوموند ديال زينب زوينه بصحتك وراحتك مسبقا. غادي نحط الفيديو غتشوفيه وقيله قبل ما يوصلوك لي زارتيكل. المهم كنتمنى اللي ما مشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا جديد، باش هاد لاشين ان شاء الله تكبر وتزيد تكبر. كنتمنى منكم قبل ما تكملوا الفيديو عافاكم ديروا لايك، ما تخسروا حتى شي حاجه الا حطيتوا لايك. كتفرجوا تبارك الله ما شاء الله. بداو كيدخلوا عندي الناس جدادين. كنتمنى الاكثر والاكثر ان شاء الله، وكنتمنى هاد العائله تكبر وتزيد تكبر مازال. وديروا لايك، ما تنساوش لايك. هذاك اللايك هو اللي كيخلي ان الفيديو يطلع ويتشاف اكثر واكثر. داكشي علاش قبل ما تكملوا الفيديو وركو دابا على لايك. انت اللي كتفرجي فيا اولا انت اللي كتفرج فيا، ديروا لايك قبل ما يسالي الفيديو. المهم نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. كنبوسكم بزاف، عواشركم بروكا، ونتلاقاو في فيديو جاي. بسلام عليكم.